ايه ده؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. في ايه يا كابتن؟ عايز اغني. ايه يا عم؟ مالك يا صاحبي في ايه؟ نعم؟ تعبان. تعبان بوم؟ الف سلامة يا غالي. عايز ايه بقى؟ اغني. هتدفع كام طيب؟ انت انا عايز بوم. يا عم انا مش هاخد منك فلوس يا عم، انا عايز منك حاجة تانية. عايزك تدعي لي دعوتين لله يا راجل، يبعدهم بس عينيهم علينا بس عشان احنا تعبنا خالص والله. ادعي لي بقى. يا رب يا رب، بما ان انا مش فاهم حاجه انت قلت ايه، بس يا رب يا رب يا رب ما تكونش بتدعي عليا. طيب طب انت عايز تغني؟ طب سمعني كده بتقول ايه يا فنو؟